السلام عليكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة آل عمران. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه. وأنزل التوراة والإنجيل. من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. फिर से पढ़ें. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. شديد. والله عزيز ذو انتقام. والله عزيز ذو انتقام. ذو انتقام. تا की ज़ेर को वाज़े करें. फिर से. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. फिर से पढ़ें. हमजा को वाज़े करें. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. फिर से هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا إله إلا هو
لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات منه ها की पेश को लंबा नहीं खींचेंगे. منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. منه آيات محكمات هن أم الكتاب. منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. وأخر متشابهات منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء تشابه ها पर जो ज़बर उसको लंबा नहीं खींचे मार्क कर लें. فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة फिर से पढ़ें. देखें तशाबह हा पे जो ज़बर है तशाबह को तशाबहा नहीं पढ़ सकते. ठीक है तशाबह. फिर से पढ़ें फयत्तबिऊन
وابتغاء تأويله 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 फिर से फयत्तबिऊन से यहाँ तक पढ़े وما يعلم تأويله إلا الله وما يعلم تأويله إلا الله फिर से إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب يذكر وما يذكر إلا أولو الألباب وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة फिर से वहब लना من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم
अमवालुहुम, लाम पे क्या है पेश। लन तुगनिय अन्हुम अमवालुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाहि शैआ। एक आवाज में पढ़े। शैआ व उलाइका हुम वक़ूदुन नार। وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم फिर से كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم. फिर से وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا. आयातुन नहीं है, आयतुन, इसको मार्क कर लें. قد كان لكم آية في فئتين التقتا. في فئتين التقتا. فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين. رأي العين. يرونهم مثليهم رأي العين. रअय, इस हमजा को आइन की आवाज नहीं आनी चाहिए. पढ़े फिर से. मिस्लैहिम. वल्लाहु युअय्यिदु बिनस्रिही मन यशा.
بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار फिर से إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار لأولي لعبرة لأولي الأبصار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار لعبرة لأولي الأبصار لأولي नहीं है ठीक है لأولي الأبصار फिर से पढ़ना इन्ना फी ज़ालिका ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته